كصانع محتوى لازم تعرف الفرق بين المحتوى اللي يبيع وبين المحتوى اللي يجيب المشاهدات. OK، donc عندنا اول حاجة لهنا هي كاينه funnel، profile funnel spécifiquement، قدرنا نجينيريتيو بها مئات الاف دولارات les clients des Algériens et des clients internationaux. OK، اليوم راح ندير لكم gratuit باذن الله. اول حاجة واهم حاجة اللي راح يستكلف بها ال content manager، اللي راح تكون مرحلة تربيه العلاقة. OK، يعني حتكون كاينه واحد المرحلة وين لازم تبني علاقة بينك وبين العميل، يعني بينك وبين المشاهد، باش تلحق حتى انك تبيع service. قادر يكون خاوتي، باش نكونوا واضحين، هاد ال funnel راح تكون optimisée très très bien على الناس اللي يحبوا يبيعوا courses، private communities و coaching، هاد les trois parties. e-books يعني تعتبر ثاني من ال info products. OK، عندك اول حاجة راح تكون انستغرام، يوتيوب and تيك توك، IG، YT، تيك توك. OK، هذه راح يكون عندك ال profile. اهم point بين هاد الثلاثة راح يكون انستغرام. علاش الانستغرام؟ لانه نقدروا نديروا فيه story sequences، سلسلة تاع ستوريات اللي هي اهم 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 حاجة باش تقدر تبيع digital product. خليني نشرح لكم مليح. ثاني راح يكون كاين المحتوى القصير والمحتوى الطويل. المحتوى الطويل راح يكون فيه top of the funnel، يعني بداية تاع ال funnel تاعك، وين راح تعرف الناس شكون انت وشنو ال services تاعك. على سبيل المثال، هذا الفيديو بحد ذاته عبارة عن محتوى طويل راح يعرفك انا واش ندير وشنو ال service تاعي exactement. المحتوى القصير راح ينقسم الى عده مراحل. OK، راح تكون كاينه funnel واحدة اخرى spéciale، راح يكون كاين فيديو spécial juste les types تاع ال contenu. OK، عندنا ثالثا story sequences. story sequences، اذا تعرفوني داخل انستغرام، راني غير كيما عطيت الشرح plus détaillé، وانتم راح نخلي لكم ال link تاعو تحت في ال description تاع الفيديو هذه. راح يكون document تاع Google Doc فيه كاع les détails كيفاش دير story sequences، bien sûr ب les exemples. OK، عندك اول حاجة كي دير المحتوى القصير والمحتوى الطويل وسلسلة تاع ستوريات، راح تجيب عميل محتمل. عميل محتمل واش يكون؟ يعني يكون عبارة عن lead، prospect. OK، ال prospect هذا راح تكوليكتي منه انت la data. OK، باش يكون فيها l'équipe، هذا ال formulaire ولا هذا ال funnel generated millions of dollars. I took it from my mentor، يعني ديتها من ال mentor تاعي personnellement، لان كانت كاينه retargeting ads، mais انا personnellement ما نتيليزيش ال ads مع كاع les clients تاعي، تسمى كلش اللي نديرو حيكون organique. OK، donc حنا لهنا واش نديرو؟ راح نكوليكتيو la data. La data واش راح نعرفوا بها؟ راح نعرفوا انسان اللي engagé مع la vidéo والانسان اللي راح دار ال call to action. OK l'équipe، نشرح لكم الفرق بين هاد الزوج. انسان اللي تفاعل مع la vidéo، يعني انسان اللي دار comment ولا انسان اللي دار j'aime، هذا راه راح يتكفل به ال appointment setter تاعك. ال appointment setter تاعك راح يشوف جميع بنادم commenta، جميع بنادم دار j'aime، راح يبعث له message. واذا possible عندك équipe كبيره، même le personne اللي راهو دار vue على ال reel تاعك. OK، عندك ال call to action. OK، وعندنا ثاني الناس اللي داروا call to action، يعني la vidéo تاعك هذيك اذا كانت la vidéo فيها call to action، commenter باش دير هذه الحاجة ولا ادخل لل profil ولا دير هذا في ال bio، it's a call to action button. OK، call to action ثاني قادر تكون في ال long form videos، راح قادر تكون في les vidéos تاع يوتيوب. كيما درنا من قبل لكم، كاين ال link down in the description ولا link تحت في la description، تقدروا تيليزيو. It is a call to action. OK، au même temps بالنسبة لل stories حيكون كاين call to actions في stories، يعني يقول لك commenter ولا répondre لي على story هذه باش نبعث لك fichier، it's a call to action. حيكون كاين فرق بين ال warm outbound وال inbound. ال inbound هما les messages اللي يلحقوك انت الانستغرام page تاعك وانت تريبوندي عليهم. OK، that's inbound. ال outbound هما الناس اللي ما بعثولكش message، mais انت اللي تروح تبعث لهم message. لهنا نكونوا كملنا مرحله تربيه العلاقة. هذه راح يستكفل بها ال content manager، الانسان اللي يسكريبتي لك les vidéos، وال editor تاعك راح يعرف واش من type تاع les vidéos هو اللي جاب لك ال leads بزاف. لهنا نروحوا l'étape deuxième اللي هي mechanism of sales، يعني ميكانيكية البيع. هذه راح يستكلف بها ال appointment setter. Appointment setter راح نجيبه من ال inbound، من ال out، من ال inbound وال outbound راح نبعثوهم ال conversation. يعني اذا كان inbound، كما قلنا ريبوندي على les messages، حيكون كاين فيديو spécifique détaillé bien على واش تبعت في ال message. اذا كان راجل واش تقول له، اذا كان المراة ال follow up، it's 30 days follow up، it's crazy shit. OK، à part ça راح نكريو conversation. Conversation bien sûr حيكون كاين ال follow up، متابعه في les messages. اذا ما ريبونديلكش تقعد تتابع معاه، اذا ما بوكاش appel تقعد تتابع معاه. OK، عندك ال inbound. علاش لهنا رانا دايرين قائمة ملفات ومعلومات مجانيه، يعني call to action، commenter نبعث لك le fichier هذا، commenter نبعث لك l'information هذه، commenter نبعث لك le vidéo هذا. Les vidéos je préfère يكون دائما listed داخل يوتيوب. OK l'équipe، عندنا لهنا مغناطيس تاع العملاء، lead magnet. OK، lead magnet، حنا الناس هذوما اللي يجونا من ال outbound ماش حنقدروا نبيعوا لهم directement les services تاعنا. OK، راح يكون كاين فرق بين اللي جا inbound واللي جا outbound. اللي جا inbound راه déjà يعرف les informations تاعك، راه déjà يعرف انت واش تقدر تقدم، راه déjà شاف le fichier اللي راك انت تمد فيه. OK، ال outbound راه déjà شاف juste vidéo، juste un reel ولا juste حاجة خفيفه. يعني حتديه انت ال conversation. اذا كان m'intéressé، يعني شايف plusieurs vidéos، c'est bien sûr que حيشري عليك. They are more likely to buy from you if they have seen you more than enough، okay. Mais اذا كان من ال viewers الجدد تاعك، يعني ماهوش عارف انت واش تقدم exact، راح تبدا تبعث له les fichiers. واش رايك في le fichier هذا؟ واش من مرحلة راك فيها؟ نقدر نبعث لك le fichier هذا يساعدك، نبعث لك ال lead magnet هذا يساعدك، نقدر نبعث لك هذا الفيديو راح يساعدك، okay l'équipe. لهنا راح نبعثوهم ال sales call، appel تاع بيع. Appel تاع بيع هذه واش راح تكون؟ في le marché algérien راح ت collecter la data تاعهم، يعني ال numéro téléphone تاعهم كامل بالاسم واللقب، تعرف واش من مرحلة راه فيهم وشنو les problèmes اللي راهو عندهم. تكون عندك équipe spécialement تاع vente، équipe تاع closer spécial، يقعدوا يديروا les appels ويفهموا العميل ويعرفوا شنو الحاجة اللي راهو محتاجها هذاك le personne. C'est bien sûr يكون كاين follow up ونقعدوا دائما نديروا معاه. في حاله ما بوكاش ال appel هذيك، وال appel اللي حتكون très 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 spécifique، حيكون فيها des questions باش ما تضيعش الوقت تاعك. هادو راح يكونوا دائما في les vidéos واحد اخرين ان شاء الله في يوتيوب. لهنا راح détailler اكثر واكثر على هذه الحاجه، okay. عندنا لهنا نديروا appel deuxième، يعني نحدوا appel deuxième، نشوفوا appointment تقدر تساعد هذاك le personne، okay. لهنا في حاله le personne هذا راه ولا عميل على حساب l'offre تاعك، يعني نعطوا على سبيل المثال انت influenceur في ال e-commerce، e-commerce راك حاب دير coaching personnalisé تاع e-commerce، okay. لهنا راح يكون l'offre c'est bien sûr ماشي ما بين 500 دولار 3000 دولار، هذه نهضروا على le marché d'arabe ولا le marché international. راح يكون le prix algérien ما بين 470 حتى 970 abonnement par mois، okay. على سبيل المثال store normalement دايرين abonnement 3500 دينار، وتاع 3 mois دايرينها ب 6000 دينار et quelques، okay. لهنا نبداو بال onboarding call، مكالمة البدايه، مرحلة التقدم. لهنا نبداو نقدموا في ال service تاعنا. هذه المرحلة يتكلف بها CSM، client success manager. انا في الحالة تاعي الاخ توفيق هو ال client success manager. ال client success manager عنده rules ولا roles راح يديرها. اولا يمشي على الخطة تاع العميل حسب القواعد المضبوطه، يعني حيكون كاينه plan spécial لل client تاعك هذاك، راح client success manager ي follow معاه، راهو يدير في هاد l'étape وما يديرش في هاد l'étape، ويهتم بمسؤولية العميل والعلاقة تاعك به، okay. لانه انت as a content creator or as a service provider مش حيكون عندك الوقت تتواصل مع كاع les clients تاعك. في حاله كان عندك على سبيل المثال 100 student، ماكش حتقدر تتواصل معاهم كامل. حيكون عندك client success manager راح يركز على كامل التركيز كامل على زيادة قيمة العميل على المدى الطويل، يعني يزيد لك ال lifetime value. احنا كي نخدموا ب subscription model نحاولوا نخلوا هذاك العميل قدر الامكان يطول l'abonnement تاعو. هذه راح تكون عندها تاثير كبير بزاف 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 اذا كان عندك client success manager، okay. ولازم تاكدوا من الرضا تاع العميل وتحقيق توقعاته. يعني اذا ال client تاعك راهو مستني، exemple e-commerce، مستني يلحق 100 commandes، وعدتو ب 100 commandes، لازم تلحقوا 100 commandes par mois ولا واش على حساب ال service تاعك. الحاجة حيستكلف بها client success manager، و même temps راح يدير مراجعه لجلسات بينك وبين العملاء. يعني اذا كنت داير 1 to group coaching offer، راح هو اللي دائما ي suivi ال calls هذوك، ي suivi les questions، يعرف les personnes هذوك عندهم des problèmes ودائما يتواصل معاهم، okay. لهنا نروحوا l'étape اللي مور ال onboarding call راح يكون كاين تنفيذ. يعني اذا انت راك داير community لازم دائما تتواصل معاهم داخل ال community as a group of people، يعني ك groupe de personnes لازم تتواصل معاهم داخل ال community. Je préfère اذا ديروا community، it's a hack لهنا في l'Algérie، is a good tip انه دير ال groupe داخل واتساب، ما يكونش ال groupe داخل ال plateforme. اذا دير par exemple Discord ولا واب ولا Skool، jamais يكون الشات داخل ال plateforme هذيك، okay. علاش لازمنا لهنا التنفيذ في هذه الحاجه؟ باش نقدروا نعرفوا النتائج تاع ال students تاعنا، واش راهم دايرين résultat، و même temps هذوك النتائج نقدروا نستعملوهم كاراء للاعضاء، يعني testimonials. نشوفوا بزاف course sellers و coaches ي utiliser و le personne هذا راه دخل that type of amount، دخل هذه النسبة من المال في هذا الوقت المحدد. يعني على سبيل المثال هذه الحاجة راح تبني شراكة بينك وبين العميل تاعك، يعني بينك وبين student تاعك، اللي راح تزيد لك في ال MRR، ال monthly recurring revenue، العائد المدخولي تاعك الشهري، ال monthly recurring revenue، اللي منها راح تقدر دير cross sell، راح تقدر دير upsell or resell. نشرح لكم ال cross sell. يعني اذا كنت بايع programme تاع e-commerce pour les débutants اللي راح يكون prix تاع 4700 دينار par exemple par mois، تقدر دير له cross sell service واحد اخر تاع advanced. كي تعرف بلي le personne هذا راه يجيب résultat مليحه، راه عندك testimonials من عنده، وراه عندك بينك وبينه partnership، عندك بينك وبينه شراكة وين راها مبنية على علاقة شخصية بينك وبينه، تقدر دير له cross sell الحاجة اعلى في ال prix، okay. يعني تقدر تكون 9700 ولا 1000 ولا 15، نقولوا مليون ونص par mois ال offre تاع advanced. او même تقدر دير له upsell or resell. يعني par exemple اذا انت داير، نكملوا دائما بالمثال تاع e-commerce خاطش سهل وبسيط والاغلبيه يعرفوا على ال e-commerce، تقدر دير له upsell ال tracking. تقدر دير له upsell لل creative، تقدر دير له upsell selling products، يعني winning products. لهنا نروحوا للمرحلة تاع الترقيه. هذه هي المرحلة تاع انك تحاول قدر الامكان تبيع لنفس الشخص عده مرات، لانه الشخص اذا شرى عليك خطره حيشري عليك deuxième، troisième et quatrième fois، لانه علاش؟ عنده علاقة بينك وبينه، عنده شراكه، عنده ثقة في واش راك تقدم. ولهنا نروحوا للطريقة الصحيحة تاعنا في التسويق. علاش نوتيليزيو حنا هذا ال funnel كامله؟ علاش؟ لانه الطريقة الصحيحة ما تركزش بزاف على البيع. لازم التسويق ياخذ 80%، 80% من ال process تاعك راح يكون في التسويق، وعملية البيع راح تكون 20%. لانه شخصيا مع العملاء تاعي قدرنا انه نبيعوا كورسز ونبيعوا coaching juste ب les messages، يعني بلا appel بلا حتى حاجه. it's simple، juste لازم تركز على التسويق تاعك، والتسويق تاعك راح يكون بالتحديد في story sequences. story sequences تاعك it's a whole different game. باذن الله حنهضروا عليها في الفيديو اللي موراه ان شاء الله. okay، لهنا الطريقة الخاطئة اللي نشوفوا بزاف بزاف يديروها، على سبيل المثال اخ عبدو بوطالب يركز بزاف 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 على التسويق. okay، يركز بزاف على البيع وينقص على التسويق. التسويق juste تشوف sponsor تاعو لازم تماركي ال formulaire هذاك، والباقي يكون كامل على l'équipe تاع البيع. لهنا راح يصرى fatigue l'équipe تاعك، راح يكون لازم يكون عندك équipe كبيرة بزاف، لازم يكون عندك co-founder، hierarchy of closers، يعني l'équipe تاع البيع تاعك لازم تكون كاينه hierarchy. it's a whole different game. ما ننصحش بها بالنسبة للناس اللي débutants. يعني اذا راك تشوف انت في هذا الفيديو، c'est bien sûr que you're not making millions of dollars بال info products تاعك. That's it. This is our video of today. It's simple. جزنا على ال funnel هذه، لانه كاين بزاف اللي سقساوني عليها دوكا في الانستغرام: how do you sell؟ who do you sell it for؟ It's super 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 simple. If you are interested، as usual خليت لك le fichier تحت تاع document هذاك اللي فيه story sequences، و même temps نخلي لك link تاع Calendly if you wanna book a call، free audit call، يعني appel gratuit وين راح نجوز على ال compte تاعك، نعطيك واش عندك des problèmes، واش ما عندكش des problèmes، and if you want you can join with our services. It's not that of an expensive، ماهيش غاليين بزاف، but they are super limited. donc see you on the next video.